عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل في حلقة جديدة من اوتو بلوس. موجودين اليوم في تونس في اللاك، ونحضرنا على تدشين الدي اس ستور، اول واحد في افريقيا، شوروم مفخم باش يبدا موجود فيه الجام دي اس موديلات الكل ثلاثة، منهم الدي اس 5 اكبر واحد اللي باش نجربوه دو كيلكوز انستون. ما قبل هذا الكل كالعادة سومير. وفي اول حلقه نتاعنا في باريس وين باش نجربوا الدي اس 5. اما رد بالكم تعيطوا لها سيتروان خاطر ما عادش تابعوا الماركه سيتروان. دشنوا الجمعه هذه الماركه دي اس اوتوموبيل اللي تمثل الكراهه بريميوم نتاعها الدي اس 5 الدي اس 4 والدي اس 3. alors بالمقارنه مع السيتروين دي اس 5 اكثر حاجه اللي تبدلت هي بالطبيعه هوني الكالوندر، وما عادش نلقاو السيجل سيتروين، نلقاو السين دي اس اوتوموبيل. بخلف هذا السيناتور لومينوز جديده هوني باللي ديود والليد كل دياموند، دي فار تري لوكس تري بريميوم، ان اكليراج اليد للكلينيوتون مزيان برشا. في الفيرسيون فوبور هذه نتاعنا عندنا سقف باللوجو دي اس، حتى على لي ريتروفيزور دي ديتاي صغار موجودين هوني زاده اللي يزيدوا في الشخصيه نتاع الكهرباء والفخامه نتاع الدي اس 5 هذه. كيما الصابغ اللي عيطوا له صابغ، البارتي هذه كرومي اللي تبدا من الضوء حتى تكشي الريتروفيزور. بالتالي زاد الدي اس 5 مخدومه برشا، لي ديتاي كيما لي سورتي ديشابمون ماهمش حقانيين، اما يزيدوا في الشخصيه نتاع الكهرباء واحده من كل جهه، فورما تري فيوتوريست مودرن اللي تزيد في الديناميزم تاع الدي اس 5. عندنا زاد السبويلر هذا الصغير من غير ما ننساو ضوء بالليد حتى من البيت. دي اس 5 نجم تعجب كيما ما تعجبش، الديزاين نتاعها غير عادي، متشبه لحتى كهرباء اخرى، مخدوم بالسيرفاس فيتري اللي ماشي على طولها. دوك الدي اس 5 هذه كنا نجمو نعتبروها كيما كهرباء بريميوم، توا زادت ربحت في الفخامه باللي الديتاي هذم وحتى من الداخل. من الداخل من الغزره الاولى نحسوا رواحنا في كهرباء لوكس، كهرباء مفخمه باللي ماتيريو اللي مستعملين. الجلد هوني على التابلو دبور، حطيكش الجلد على الكراسي فاسون براسلي، دوك داخلاني ممتاز غير عادي بالتوا بانوراميك هذا اللي عيطوا له كوكبيت، تقول في الطياره برشا فلوس. الاوبسيونات الكل سياج ريغلاج الكتريك ماسون وشوفون، كونتور ديجيتال جدد على الفيرسيون هذه 100% ديجيتال. بصفه عامه نجمو نقولوا اللي الماركه دي اس بالكهرباء هذه بالموديل هذا دي اس 5 وصلت للهدف نتاعها، تصنع كهرباء بريميوم. بالرغم اللي الكهرباء هذه ولات اسمها دي اس، عندها بالطبيعه لا دي ان والسافوار فير نتاع سيتروان، خاصه في السسبونسيون كهرباء مرتاحه برشا، حتى في موتوريزاسيون دوريجين بي اس ا سيتروان، وني الفيرسيون ايسونس اللي عندها 160 زيله، فيرسيون باهيه، زيد البوات اوتوماتيك اللي معاه. وفي الاوبسيونات اللي سهلوا السياقه موجود لافيشاج تيتوت فوق الفولون والكاميرا دو ريكول. عندنا بالطبيعه سيستم ستوب اند جو باش ينقص في الاستهلاك نتاع الكهرباء، تري افيكاس اللي يقصوا الموتور كي نوقفوا في فو ولا ستوب مثلا. والبوات اوتوماتيك زاد على الفيرسيون هذه نتاعنا اللي تزيد في الراحه نتاع السياقه، واللي هي زاد تنقص في الاستهلاك نتاع الدي اس 5. الدي اس 5 في تونس موجوده بنفس الموتوريزاسيون اللي جربناها في باريس، ال 1.6 لتر ايسونس،
ومن ناحية الأسواق تبدأ ب 88 مليون و600 دينار، بالطبيعة مش شوية، ما نجمو نعتبروه كيما سوم باهي، خاصة كي نقارنوه مع الكراهب اللي باش نفسهم، الكراهب الألماني اللي أغلب برشا وعندهم أقل أوبسيونات. معنا توا تيغي متروز مسؤول ديزاين متاع دي اس، وحبينا ناخذوا معاه أكثر معلومات على المستقبل والموديلات اللي باش يخرجوا. Donc effectivement, nous vivons aujourd'hui un moment historique avec la naissance de la marque DS, donc naissance d'une marque premium française. C'est quelque chose qui n'arrive pas souvent dans l'histoire de l'automobile. Cette séparation a été décidée, annoncée par notre président, c'était à son arrivée l'année dernière. On l'a officialisé au Salon de Paris en 2014 et puis aujourd'hui on va dire on le fête. Et il est vrai que quand vous regardez une DS, l'inspiration on va dire du monde de la joaillerie, du monde de la maroquinerie, de la haute couture, on le voit bien sur Nouvelle DS5 et juste derrière moi. Donc avec sa nouvelle face avant, on a les 3 petits modules LED qu'on voit dans les projecteurs, c'est vraiment comme des bijoux. C'est vraiment comme des pierres précieuses qui sont tenues par 2 bagues métalliques. Et là, l'inspiration, elle est clairement l'univers des grandes marques de bijouterie française. Et je vais vous donner un exemple, juste pour vous donner un petit scoop sur ce qui va se passer dans le futur. On va utiliser, par exemple, sur nos intérieurs, des matériaux complètement inédits dans l'univers automobile. Et vous verrez apparaître sur les prochaines DS, je ne dirai pas exactement quand, mais ça va aller assez vite. On va voir apparaître, par exemple, de la pierre. Donc en surface étendue, donc on va vendre des surfaces de décor en granit, par exemple, à l'intérieur de nos voitures, ou encore du cristal sur certains modèles.